وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Okay, listen, you have read well, mashallah, but you have three mistakes. Only pronouncing mistakes, so please read again and don't stretch meme. وعلم Yes, and read this one. وعلم آدم الأسماء كلها No, it has no vowel sound. Like summa ثم without whistle sounding letter. Like summa. ثم Good effort, mashallah. And read this one. هؤلاء إن كنتم صادقين. You have read well, mashallah, but don't take your voice in your nose like هؤلاء إن كنتم صادقين. Repeat again. هؤلاء إن كنتم صادقين. Well done, mashallah. And read the next ayah. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم Well done. And then فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. well done, mashallah. And وإذ then قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس then أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. okay. هذه الشجرة